أزول مرحبا يسوانا مرحبا سوكا دوك يدي تبان داكي دي ثمورت ما فران تمورت أو ندينيغ ياسين منوان مرحبا يسون على شين كولا كويزين. قبل ما نبدا الوصفة نقول بسم الله ونرحب كامل les abonnés الجدد اللي انضموا للقناة، ونقول لكم مرحبا بكم في قناة كولا كويزين اللي تتخمم عليكم وتجيب لكم غير الجديد. La recette بوساكي les mini cakes ناغ زمان ما ديني les mini موسكوتشو خاطر تاع la forme les موسكوتشو. Donc la recette بوساكي اوتستراتي ثلا خاطر تزاد ماشي الكرا. ايوا كني غترى يسيم la recette بوساكي ثلاثي يد واما تكارا ايوا كنا تفهمم très bien ام كي توجدا. Donc ديال la recette بوساكي ما كتواي من حوايج 4 ملايين نحواج 100 غرام من السكر ناغ خاصن de دوا الكاسني 200 مليلتر. انا نو une pincée de sel. D'abord انا رصدي ملايين اني وسنا نو سكرني انا mélanger كلش حال ما يفدي la couleur ال mélange نا وذي doubler ال volume. ومن بعد ميتوايا ما كان ي doubler ال volume استنوم سنحت جايين الزيت واستنوم نفس الكاس ويفكيا واستنوم ثا la levure اساشي la levure chimique اكوذ اوستوثرا la farine. La farine سخما ذاكيا اللي كاس اكوذ الكاس 200 مليلتر اكوذ سنات غنجايين la farine اكوذ تغنجات الكاكاو. ثلاثة dépend ما تبغامت vanille اجت تاكني ذا شبحال. Donc ما تبغامت choco انوثاس une cuillère الكاكاو اشو ما الا كان الكاكاو نون foncé ارثس كان يوتغن جايت ما الا كان ثوايا الكاكاو ني خاطر مخالفت les couleurs زادت شوية على ما تبضو مع la couleur تبغام ديال الشوكولا. Donc اتميلونجيم كلش كمية la vidéo وتفهمم هي قد توايم la texture ام كي تصوصيه خاطر مخلف la farine. Donc مي تبضو مع la texture كاع اخدم على الكيني حفظت la farine. كما راكم تشوفوا اليوم راني نوجد في الكعكعات الصغار ولا les mini cakes ولا les mini مسكوتشو. Donc في هذه الوصفة نسحقوا 4 بيضات، كاس تاع 100 غرام تاع السكر، ومن بعد نطلعوهم très bien ونزيدوا شوية ملح، نطلعوهم حتى يتضاعف الحجم تاعو ويتغير اللون تاعو. بعد نزيدوا له 2 مغارف تاع الزيت، نص كاس تاع الحليب، ونزيدو نخلطو كلش ونزيدو له ملعقة ولا مغرفه صغيرة تاع la vanille، ونزيدو sachet تاع la levure chimique ولا خميره كيميائية، وبعد نزيدو كاس تاع فرينه نخلطو مليح. ولا شتو بزاف جاري خاطر ça dépend ولا كيفاش نقولوا الفارينه، كاين اللي تتشرب وكاين اللي ما تتشربش. Donc نزيدو له حتى 2 مغارف تاع فرينه، ما تزيدوش كتر. ومن بعد اللي يحبوا تاع vanille يدير ما يديرش الشوكولا ولا الكاكاو، واللي يحبوا تاع الشوكولا يزيد له الكاكاو. بصح الكاكاو كاين الغامق وكاين هذاك اللي ماشي غامق. Donc الا شفتوه غامق زيدوا برك مغرفه ولا كبيرة، ولا شفتوه ماشي غامق زيدوا حتى 2 ولا 3 مغارف تاع الكاكاو، خلطوا مليح. ومن بعد تبعوا la vidéo حتى تشوفوا كيفاش الخليط لازم يكون، خاطرش لازم تشوفوا هذه المرحلة، خاطرش كيفاش نقولوا الفارينه مهمة خاطرش كي تزيدوا بزاف donc يثقال الخليط والمسكوتشو تاعكم ما يخرجش شباب ولا ما يخرجش كيما الاسفنج كيفاش نقولوا العربية تلفت لي كامل. Donc سمحوا لي برك على العربية تاعي خاطر des fois راني نخلط. Donc المهم نوصل لكم ال message وخلاص. Donc كيما قلت لكم تبعوا الخطوات، ان شاء الله تنجحوا فيها وان شاء الله تدعوا لي كامل بالخير. داكي ثورا مثل كفاية كسو خياط. donc دنهكي les moules نيكو قاعد نسب ثم كتوايم دي مستح. donc خماس شوية la margarine اني غاسن la farine كنيتي سقنارا ال mélange نا اثنا مكيكي قد يفغ يا قضية زاي كان شي طاح و même طيحو خاطر ملي كتخمم ذا مزايان لي مسكوتشون وانا وندفغن لي مزايانن. donc ما حتى مار داخل les moules ني ارث كان سنة غنجايين. ça dépend ذاني تغنجات تفهم خاطر يركض يوضع في ماستني وكنود تفضنا راه خاطر puisque تاع la levure donc تشوفن يقال شوفن مليح وكان كان الزانستر ذي مشطاح كان شكيثن au même temps ذي خفافانين. هنايا هكذا لازم يكون الخليط تاعكم، ما يكون لا جاري لا ثقيل، باش هكذا les mini cakes تاعكم ولا les موسكوتشو تاعكم يخرجوا لكم خفاف ويخرجوا لكم كيما l'éponge. donc نحكموا les moules ندهنوهم بشوية زبدة وشوية فرينه، ومن بعد نبداو نعمرو فيهم، نديرو فيهم زوج مغارف ماشي كتر، خاطرش باش هكذا كي يتنفخوا ويجوا سوا سوا. ذاكي ما تكفي غير كلي غامرة دير كلي. donc اه تخفض شطوحي وكاني اذاذي دير كلي. après تاوي على ال four، ال four هي قادي شاي 180 كي نقرا كلش تما ال four يحمان شاي كان 160 خاطر تكاتكي حميت بوت سياقين ست. donc ميحتى ما كان ال four يقد هكي الشربات نا la sauce سويسات سوم les mini cakes نون ما تكسمسي ال four اما كتويم دي la vidéo. donc الشربات كي نحوج الكاس نسكر الكاس نفس بومان ثاون جات الكاكاو انا mélanger كل شوية نار ادي زاك ميديو زاك استرنم النفس طونجات la margarine. ومن بعد ميتويم تسوى شي طوح نا الزيت شي طوح كستيد وتسوى ميس les cakes نون ثنا مكي الدفاع. donc les cakes نون يقعد بيكي موكشي طوح ستزنويت ايوا كنا جبدات la sauce ني ذاك السال. هذا كتويم ثويم كي تفرط تشوف تركل يا نادي تركل تغيض القيس. donc ذاكي ما كيوندني غو ثلاثة طاس la pâte وكنود تفض تارو تنغاي تارا هكا كيف عطيت كان شكيفات ميمي ويا شبحت اطاطاطاس même مشي تفغت l'éponge. donc les mini cakes ناغ عند ما شاء الله. ان شاء الله تجربوا la recette ان شاء الله اكون تعجب. كما قلت لكم بالقبيليه كي نحطوا هذوك les mini cakes يطيبوا نوجدوا لهم الشربات. هذاك الشربات نسحقوا فيها كاس تاع سكر، كاس ونص تاع الماء، ومع ملعقة كبيرة تاع الكاكاو. انا خلطو كلش ومن بعد نحطوه على النار، ومن بعد كي يبدا يتغلى نزيدو له نص ملعقة تاع مارغرين، ومن بعد نخليوه يطيب كيما راكم تشوفوا يثقال غير شوية نطفيو عليه. ومن بعد كي يطيبوا les cakes تاعنا نبداو نسقيوهم من تحت، ومن بعد كي يتشربوا من تحت نقلبوهم كيما راكم تشوفوا في الصورة، ونبداو نشربوهم من تحت. donc تبعوا la vidéo حتى بالصورة تفهموا، وان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. ذاكي ثورا دنو غايا l'étape نظن dernière ذاكي la décoration. donc نكثر غير خماس la chantilly ذاك طفا نفس الكاس la chantilly هاكوذ نفس la chantilly الصبع شطح ذوك السير تاع نفس ويفكي. donc الصبع كانت un doigt خاطر يمكن غدفع la chantilly ناخذ طفي مانيس هي toujours تنقسم c'est liquide ني غاز mais la poudre chantilly. donc انا mélanger très bien هي قالت mélanger مكان شي طاحت سوي طفي مانيس تحفسم خاطر هي قات كمية بحال ما اكني واحد 5 minutes ما 10 minutes وكنا تطفي très bien ايمانيس وتفات les formes ني تخدم poche à douille طفتي ما نست وقعدت très bien. هنايا نروحو لمرحلة واحدة اخرى وهذه مرحلة التزيين. donc انا اخترت نزينهم ب la crème chantilly كما قلت بالقبيليه. نحكموا نص كاس تاع البودره تاع شانتيي ونقصوا من هذاك النص اصبع باش هكذا اصبع تاع الحليب ولا تاع الماء، ولازم يكون بارد. تخرجوه من ال congélateur باش هكذا la chantilly تاعكم تحكم روحها مليح وتخرج لكم رسومات شابين ومتماسكين وما يخسروش بالخف. donc هكذا نبداو نخلطوا فيها حتى 10 دقائق باش هكذا la chantilly تاعكم تخرج لكم كيما تاع المحلات. هذا هو السر تاع la crème chantilly تاع المحلات، يخلطوها مليح وينقصوا السوائل اللي يديروها في البودره تاع ال chantilly. donc خلطوا حتى تشوفوها متماسكة مليح وحبسوا. ذاكي ثورة متخيضة très bien la chantilly ني ريغ تشطح فريجيدير طويد سوات لي كيكلينا la sauce ني ما كتسوي بها نسوات très bien. Donc ثورة commencer la décoration. La décoration كختار la forme كي تجيك خاطر مع la douille كي la douille كي من وايا انا وين نسينا راه غادي يستخدم les douilles ثاقي سهي ماضي ماضي au même temps تاكد la forme تجيك اشكيت مليح مليح تغير professionnel. Donc تسهي ماضي غير خدمة امكي وندير la chantilly تا réussie très bien mais la décoration او نجا اختيار. المهم ذلي كيكني عام كيتفغن la décoration ديكوري وني هو ما هو la confiture ما هو الشوكولاتة تيني ما هو السكر glace استهم كان كا شي طوح لي طرين الشوكولا واقيا ذي الاختيار نون يمكن السكيا vrai غادي la chantilly. Donc خدمة خفت la crème chantilly. Donc ان شاء الله حتى تسيم وكون عجبت. هنايا وصلت للمرحلة الاخيرة وهي مرحلة التزيين، وهنايا اختاريت نزينهم بشوية تاع la crème chantilly. نتوما نخليكم الاختيار في التزيين، كل واحد يزين كيما يحب. المهم الكعكه كيفاش خرجت، وبعد كاضافه صغيرة باش يمدوا شوية حيوية ولا شوية لون، زدت لهم شوية كيفاش يسموه كرز، شوية تاع الكرز من الفوق باش هكذا الالوان يتناسقوا ما بيناتهم. Donc خرجوا شابين والبنه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تجربوا الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وترجعوا لي بالخبر. السلام على recette بوساكي تعجبكم ان شاء الله تتجربوا الكل puisque ثان la rentrée scolaire انا شوهين على كويو غاين صح لهنا. ان شاء الله هدا وين الفايدة، ان شاء الله يا ربي تحرشن، ان شاء الله ادفغن ام كيفغان كل يوم نذي يفضل فغي بويس. ان شاء الله سكاساكيا ماشي مي سكاس نادان اضغرن وذ حرشن وكيس اتي تسبوم ذ الكوتي وراش نغ ميم ادفانسي لاكويا دفن تسبوم سنتي اض فرحان. دونك ذ لي زيدي كان كيكثي مشطح ان شاء الله اتابليكيم ان شاء الله وراونو كلينا وكذا ما حتى تسبوم كلينا اض فرحان يسد. ذاني فغيون ديني غير تثاس les j'aime، تثاس les partages، تثاس les commentaires، ايستين ال moral مقيث ما وتتسقر غا شحال تشبح ماشي ذكرى والفنينس وضحكوا غرا تزداد المي ذويا مكن ان شاء الله. Voilà اتاني هي وتتسقر غا تفقد ما شاء الله. هاي لك الوصفة كي كملت التزيين تاعها كيفاش خرجت شابه وخرجت ما شاء الله. وصفه تستحق التجربة، وهذه الوصفة توالم بزاف الاعياد الميلاد ولا الختانه ولا حتى الدخول المدرسي. بمناسبة الدخول المدرسي نقول كاع التلاميذ ربي ينجحكم، ربي يوفقكم ان شاء الله، كل واحد يوصل للمرغوب تاعو، وان شاء الله هذا العام يكون خير من العوام اللي فاتوا. Donc انا نقول لكم سيوها وما تندموش. ذاك ثورة ما كحتوي مقيب ضادر ثقال la vidéo. Donc ان شاء الله هذا la vidéo كون عجبن، ان شاء الله la recette كون عجبن، ان شاء الله يعني اللي خفيفة في اللون او نديني صحي تتصل في les partages نون، صحيته في les commentaires نون، صحيته في les encouragements نون، صحيته في كذا يدي قارن اشي مود فنظرة اشي ما تعطي ضغط في كذا على recette. سمح لي كان ان شاء الله هادو غير renforce ان شاء الله او نداوي غدي ما جديد هي نشاركو ندير هنا ذا الخير على فيديو دي تدون ما يبغى. راني وصلت الختام تاع la vidéo، ان شاء الله كنت خفيفة عليكم، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم عجبتكم، ان شاء الله تسيوها كامل في دياركم وتدعوا لي بالخير. نقول شكرا اللي دعموني، شكرا اللي بارطاجيو la vidéo تاعي، شكرا اللي يحطوا لي des commentaires شابين. نقول لكم راكم في القلب ونحبكم بالبزاف. خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله.